النادي الافريقي اللي هي بالنسبة لي انا بالحق النادي الافريقي الفريق الوحيد في العالم، مش في تونس، ما يستحقش يعمل déplacement الجمهور نتاعو. ديما domicile. ديما domicile معناتها. ما فما جمهور معناها. حاسيلو ماتش هذاك بالنسبة لي انا معناتها ماتش بالحق معناتها exceptionnel. النادي الافريقي الفريق الوحيد في العالم، مش في تونس، ما يستحقش يعمل déplacement الجمهور نتاعو. ديما domicile. ديما domicile معناتها. ما فما جمهور معناها. النادي الافريقي الفريق الوحيد في العالم، مش في تونس، ما يستحقش يعمل déplacement الجمهور نتاعو. ديما domicile. ديما domicile معناتها. ما فما جمهور معناها. النادي الافريقي الفريق الوحيد في العالم، مش في تونس، ما يستحقش يعمل déplacement الجمهور نتاعو. ديما domicile. ديما domicile معناتها. ما فما جمهور معناها. حاسيلو ماتش هذاك بالنسبة لي انا معناتها ماتش بالحق معناتها.